غادي نهضروا على واحد لا غروندور فيزيك كي تري امبورطونط واللي ديجا شفتوها في البريمير اللي هي لا فيتيس موين او لا السرعه المتوسطه. دونك اول حاجه سي كوا لا فيتيس موين. دونك لا فيتيس موين d'un mobile est le rapport de la distance de d parcourue à la durée t mise pour la parcourir. دونك شنو هي لو رابور يعني خارج قسمة المسافة المقطوعة على المدة الزمنية اللازمة لقطع هذه المسافة. بكل بساطة هادشي راكم ديجا شفتوه في البريمير، حنا باقي غنزيدو عليه غير شي حوايج بساط وصافي. دونك دي سامبول دو لا ديستانس باركورو اكسبريمي اون يونيتي متر، لأن متر هي لونيتي دي ديستانس dans le système international. SI هو لو سيستيم انترناسيونال أو النظام العالمي للوحدات. بالنسبة للتي جايه من لو طون، دي جايه من ديستانس. دونك تي سي لو سامبول دو لا دوري نوتي بارفوا دو باركور en seconde. اس لان اس مينيسكول ماشي ماجيسكول هي لونيتي انترناسيونال دو طون. V c'est le symbole de la vitesse exprimée en unité mètres par seconde dans le système international. Donc علاش mètres par seconde لانها d على t. Donc l'unité ديال v غتكون هي l'unité ديال t d divisé par l'unité de t. L'unité de d c'est mètre, l'unité de t c'est seconde, donc mètre par seconde هي l'unité ديال la vitesse. Pardon. Donc كاينين واحد العلاقات اللي خصكم تعقلوا عليهم مزيان pour la conversion. Pour la conversion, 1 heure عندنا فيها 60 دقيقة. 1 minute عندنا 60 secondes et 1 heure 3600 ولا 3600 secondes. Donc هادو شي حوايج اللي ديجا عارفينهم، فقط غنديروا واحد التذكير. On passe. Surtout هاد لو شيما اللي رسمت لكم هنايا فهو سهل بزاف. بعض المرات كيكون عندكم لا فيتيس كتخرج لكم بالكيلومتر باغ. علاش؟ لان في التمرين كيكونوا عاطينكم لا ديستانس اون كيلومتر et la durée en heure. و تيقولوا لكم فواحد السؤال من بعد لو كالكول ديال لا فيتيس كيقولوا لكم convertir la vitesse du kilomètre par heure en mètres par seconde. Donc كتبقاو كتفكروا etc. Donc tout simplement pour la conversion de V من المتر par seconde للكيلومتر par heure ضربوا لي في 3.6. D'accord? و pour faire le contraire يعني باش تتحول من الكيلومتر par heure للمتر par seconde خاصكم تقسموا 3.6. هما دو بيتي زيكزارسيس الا بغيتو ديروهم تقدروا تخدموهم وخليو ليا لا ريبونس في ان كومونتير وغنصحها معكم سي فو فولا. غنعطيكم سيفيزامون دو طون باش تخدموها، الا بغيتو نصحوها مجموعين نصحوها. داكوغ؟ هادي عقلوا عليها مزيان حيت سي تري انتريسون تتحط في الامتحانات بزاف. اون باس. On passe maintenant à la nature des mouvements. هذه واحد لا بارتي اللي مزيانه بزاف حيت هي واحد لا بارتي ديال التوعيه، سورتو ديال التوعيه حيت فيها كنت قلت لكم قبيله في هذاك لي تيب دو موفمون انه رتبنا ولا صنفنا لي موفمون سويفون لا تراجيكتوار. دابا حيت شفنا لا فيتيس ولا شفنا لا بارتي دو لا فيتيس، دونك شنو غنديرو سي كو غنصنفو لا ناتور دو موفمون سويفون la vitesse. أنا نوريكم كيفاش. Au cours de son mouvement, le mobile peut changer la valeur de la vitesse ou la garder constante. خلال الحركة ديالو الجسم اللي كيتحرك يقدر أنه يغير la vitesse ديالو أو لا يخليها constante. نعطيكم مثال. مثلا نتوما سايقين طوموبيل من هنا مثلا واحد لوطخ فيل. باغ اكزومبل من مدينة لمدينة، نقولوا مثلا من كازا لغابة. تقدروا مثلا تمشيو بأون فيتيس كونستانت، مثلا تمشيو ب80 او لا ب100 باغ اكزومبل 100 في كل دقيقه. ولكن تقدروا مثلا الا كنتي ماشي مدينه فيها في الطريق ديالها فيراجات ايتترا، فضروري غتغاطي لا فيتيس، غتنقص لا فيتيس، غتمشي في فيراجات ب60 باغ اكزومبل، في لوطوغوت غتمشي ب100 حتى 120 ايتترا. دونك tu vas changer la vitesse au cours de la trajectoire. C'est clair? Donc هاد لو شونجمون غادي يخلينا نصنفوا لي موفمون سويفون هاد لو شونجمون de la vitesse. On peut identifier la nature du mouvement en repérant la variation de la vitesse au cours du temps ou suivre les distances parcourues pendant les intervalles de temps plus précis.
le mouvement peut être uniforme. يقدر يكون حركة منتظمة mouvement uniforme. تقدر تكون عندنا حركة متسارعة mouvement accéléré ou bien mouvement ralenti ou bien décéléré ولا هو حركة متباطئة. شنو معنى حركة متسارعة؟ من الاسم ديالها كتبان باللي السرعة كتزايد au fil du temps. دونك خلال الزمن حركة كتزايد ليها السرعة. حركة منتظمة من الاسم ديالها عندنا باللي حركة لا فيتاس ديالها كتبقى كونستانت le long du trajectoire. C'est clair? ou un mouvement ralenti ou bien décéléré هو واحد الحركة متباطئة من الاسم ديالها كتبان انها السرعة كتباطئ. هادشي غنشوفو بلو بريسيزمون في لي باراغراف سويفونت. دونك اول موفمون اول تيب دو موفمون عندنا هو لو موفمون يونيفورم ولا الحركة المنتظمة. هانتوما الا لاحظتوا هنا راه لي ميم ديستانس كيتقطعوا في نفس المدة الزمنية. هانتوما شفتوا لي ميم ديستانس كيتقطعوا في نفس المدة الزمنية. دونك هادي سي ان موفمون يونيفورم. شفتوا هانتوما نفس المسافات كيتقطعوا في نفس المدة الزمنية بحال كنصوروا الطوموبيله خلال مثلا كل 2 سكوند ايتترا. دونك كنلقاوها قطعات elle a parcouru la même distance. On dit que le mouvement est uniforme si l'objet parcourt toujours la même distance dans un intervalle de temps constant. Alors sa vitesse est constante. Donc في نفس الوقت il parcourt la même distance. غنشوفوا دابا لو دوزيام تيب دو موفمون اللي هو لو موفمون اكسيليري. هانتوما لاحظوا دونك لو موفمون اكسيليري في الاول كانت كتقطع غير هاد المسافه الصغيره في نفس الوقت، ولكن دابا رجعت كتقطع مسافات كبار بحال ملي كتجري بسرعه كبيره كتقدر توصل بكري لواحد مثلا واحد البلاصه. علاش؟ حيت كتقدر تقطع واحد لي ديستانس اللي هما كبار. C'est clair? On dit que le mouvement est accéléré si l'objet parcourt des distances de plus en plus grandes. هانتوما بدات كتكبر بشويه بشويه. Pendant des intervalles de temps égaux. مثلا في 2 ثواني قطعت هذه المسافه، ملي غتزيد السرعه في 2 ثواني غتقطع مسافه كبر، الا زادت السرعه في 2 ثواني غتقطع مسافه اكبر الى غير ذلك. Donc c'est un mouvement accéléré متسارع. Le dernier mouvement هو le mouvement décéléré ولا le mouvement المتباطئ. Donc شنو غيوقع؟ Elle va ralentir la vitesse. On dit que le mouvement est décéléré ou ralenti ou retardé si le mobile parcourt des distances de plus en plus petites dans des intervalles de temps égaux. Alors sa vitesse diminue. Donc la vitesse diminue في الاول كانت كتقطع هاد المسافه كامله، ملي غتنقص غتبقى تقطع مسافات صغار حيت هي بدات كتنقص السرعه ديالها. Donc on dit que c'est un mouvement décéléré. دابا غادي نتعرفوا على لي دونجي د لا فيتيس. بيان ايفيدامون الا كنتي ماشي بسرعه كبيره بون فواتور ولا ان بوس ايتترا فغيكون عنده دي دونجي. حنا غنعرفوا سي كوا لي دونجي دون غروند فيتيس. اول حاجه غنهضروا عليها هي لا ديستانس داغي او مسافه التوقف. مثلا حنا غاديين ترونكيلمون بلا فواتور ديالنا، انسويت شفنا واحد لو دونجي، مثلا شفنا واحد الشخص كيقطع لا روت، خصنا نورمالمون نفرانيو ونوقفوا. داكوغ؟ الا كان مثلا داك الراجل واقف كاريمون واقف ولا واحد الحيوان واقف في الطريق فخصنا نوقفوا، خصنا ناريتيو لا فواتور. دونك هذيك مني كنشوفوا الخطر حتى كتوقف الطوموبيل كامله كتسمى ديستانس داغي. شوفوا منين كيشوف السائق الخطر، مثلا هنا عندنا واحد الانيمال، منين كنشوف الخطر حتى كتوقف الطوموبيل هاد لا ديستانس كامله كتسمى ديستانس داغي، وكتقسم لدو ديستانس. لا ديستانس الاولى هي لا ديستانس دو رياكسيون او مسافه رد الفعل. هي هذيك لا ديستانس ملي كنشوفوا الخطر وعقلنا كيخدم وكنفكروا حتى كنهزوا يدينا وكنحطوها على الفران، مازال ما فرانيناش، عاد غير كنحطوا رجلنا عفوا على الفران. ملي كنشوفوا الخطر حتى كنفكروا وكنديروا لا رياكسيون اننا كنهزوا رجلنا ونحطوها على الفران، هذيك كامله تتسمى ديستانس دو رياكسيون. وهاد لا ديستانس دو رياكسيون تتعلق مثلا بالحاله ديال السائق. تقدر مثلا الا كان شارب شي دواء اللي كيغالونتي لو ريفلكس ما غاديش يفكر بسرعه، مثلا الا كان شارب الكحول، الا كان داير شي مخدرات، الا كان مثلا عيان ما نعش مزيان، هاد لا ديستانس دو رياكسيون كتزاد. دابا هو حط رجلو على الفخان، ملي كنبركو على الفخان حتى كتوقف الطوموبيل هذيك تتسمى لا ديستانس دو فريناج. داكوغ؟
لاحظوا الى هاد لا ديستانس دو رياكسيون مثلا السائق ديالنا كنشرب مثلا الكول و ديستانس دو رياكسيون كبرات وعاجت لا ديستانس دو فران اش غيوقع با اون فا غادي ندوزو في هاد الانيمال مثلا اللي كاين هنايا بيان ايفيدامون غادي ندوزو فيه دونك غادي يكون لو دونجي اللي حنا خفنا منه غيكون وقعنا فيه دونك الا جمعنا لا ديستانس دو رياكسيون جمعناها مع لا ديستانس دو فريناج غتعطينا la distance d'arrêt. Donc la distance d'arrêt DA, distance arrêt DA, et la somme de la distance de réaction DR, distance de réaction, plus distance de freinage DF. هذه عقلوا عليها حيت كتحط في الامتحانات وكتحط كذلك في الفروض. هنا عطيتكم تعاريف ديال la distance de réaction. Notez DR, تقدر تكون D ولا D كبيرة, et la distance parcourue par le véhicule entre l'instant où le conducteur perçoit le danger et l'instant où il actionne les freins. La distance de réaction DR est la distance parcourue à la vitesse V pendant le temps de réaction TR. Donc il a كانوا عطينا la vitesse V وكانوا عطينا le temps de réaction TR, donc نقدروا نحسبوها en multipliant bien sûr V fois TR. Maintenant, le temps de réaction d'un conducteur peut par exemple s'allonger en raison de la fatigue, de l'alcool, etc. Comme je viens de dire. D'abord, la distance de freinage. La distance de freinage d'un véhicule notée DF ou bien DF grand DF est la distance parcourue par un véhicule à partir du moment où l'usager ou la saïq diana commence à freiner jusqu'à l'arrêt total de la voiture. Remarque, la distance d'arrêt et de freinage sont conditionnées par la vitesse de véhicule. Il a quand la vitesse طالعة فهاديك la distance de freinage غتكون كبيرة. تخيل انت غير ملي كتكون كتجري مثلا في واحد لا فيتاس كبيرة كتكون كتجري غير برجليك وتجي توقف كتجيك صعيبة باش تجي وتوقف. فما بالك بلا فواتور اللي كتمشي ب 100 120 اتسيتيرا باش تجي تفرانيها راه ما يمكنش راه غتاخذ مسافة طويلة باش تفراني دونك خصنا نردو بالنا لهاد المسائل ان شاء الله. دونك كتاثر بلا فيتاس ديال لا فيكول حتى ليطا دي بنوماتيك ديال الروايد ديال البنوات ديالنا الا كانوا محكوكين اولا كانوا يوزي وهذا ما غاديش توقف لينا الطوموبيله بالزربه اولا باغ اكزومبل حتى لا غوت الا كانت طايحه فيها شويه الشتا فيقدر تسلق الطوموبيل اتسيتيرا. دونك هادشي كامل خصنا نردو معاهم البال. دونك سي تو pour le cours d'aujourd'hui. J'espère bien تكونوا فهمتوا مزيان le cours. إلا كانوا عندكم des questions, des remarques, n'hésitez pas, حطوهم لي في les commentaires. وباقي إن شاء الله نحط لكم une série pour solidifier ce qu'on vient de voir dans le cours. Bonne chance وتبعوا مزيان les vidéos, les exercices, والله يوفقكم.